متى تترك الريح ترويعها لهذه الغصون التي في الحشاشة؟ تعبنا من اللحن لا ينتهي، ولا يمنح الروح إلا ارتعاشه. نجرب حكمتنا في السكوت، وفي النار كم غامرت من فراشة. ونركض نركض حد البكاء، ويسبقنا كل يوم عكاشة. سلاما أيها العربي، تنفس ملء صفوك أيها العربي، يا وجها تعالى الله، يا صبرا تعالى الله، يا لغة من الشجر البعيد على سفوح الغيب قد قطفت، ويا متواريا في الشمس، يا معنى تلألؤها إذا ما أومضت في الماء. وطب يا أيها العربي نفسا، فالقصيدة لم تزل تعطيك من أنفاسها مددا، وتقترح الخلود عليك كي تبقى إذا ما بارت الأشياء. تنفس ملء صدقك، فالكلام متاهة كبرى، وصوتك ومضة في النجم، سر تآلف في السرب، صوتك فرصة الإصغاء. تنفس ملء عزك، فالعراق عراقة العربي، كوفة نحوه، بغداد تاريخ البلاغة، بصرة السياب، والشام المليحة، لو أمال نصيفها عن وجهها طاغ، دمشق خلافة الدنيا، وبيت الشعر قبل ثقافة التدوين في حلب، وتبقى الشام رغم الشامتين كشامة في وجنة العربية السمراء. والشام المليحة لو أمال نصيفها عن وجهها طاغ، دمشق خلافة الدنيا، وبيت الشعر قبل ثقافة التدوين في حلب، وتبقى الشام رغم الشامتين كشامة في وجنة العربية السمراء. تنفس ملء مجدك، فاليمانيون منا، شعرهم وعروبة الأسماء في جدران حكمتهم، وحين يجيء عيد الفطر قبل خرافة النيروس، ترقص طفلة في بهو ذاكرتي، وبالحناء منقوش على الكفين قافية، وكان يقال ذي صنعاء. تنفس ملء طيبك، تنفس ملء مجدك، فاليمانيون منا، شعرهم وعروبة الأسماء في جدران حكمتهم، وحين يجيء عيد الفطر قبل خرافة النيروز، ترقص طفلة في بهو ذاكرتي، وبالحناء منقوش على الكفين قافية، وكان يقال ذي صنعاء. تنفس ملء طيبك أيها العربي، أنت بساطة في مصر، عز في الخليج، كرامة في القدس، زهر في ربى عمان، عطر في مسا بيروت، أنت طهارة السودان، تاريخ الجزائر، منح هذا المغرب العربي، أنت وليس غيرك يا خدين الشمس، يا معنى تلألؤها إذا ما أومضت في الماء. سلاما أيها العربي، طب نفسا فباسمك تعرف الأسماء. هناك ذو حظ عاثر يشبهنا نحن الشعراء، وهو الفنان والرسام فان جوخ، الذي
مات فقيراً وحين بيعت بعد وفاته لوحة واحدة ب81 مليون دولار، لكن بعدما مات ريشة الخلود. ماذا يضرك لو صبرت قليلا لتموت موتا لائقا وجميلا؟ حقا تركت وراءك الألوان في مطر الوداع لتستريح طويلا، فاضت بلا برواز يمسك حزنها وتداخلت كي تشعل التأويلا، وممزق فيها المجاز ودهشة لم تلتقط أنفاسها لتسيلا. تعب هو الإنسان، ريشة قلبه هي أقرب الراوين عنه دليلا. من موحش في الناس يسرق نفسه، لم يلق فيه سواه عنه بديلا. والمجد للفرشات، إن غموضها صدق لمن عاش الرؤى تمثيلا. والنص يكمله خيال عاشق، والخيل أكثر في النقوش صهيلا. ونموت حين نموت تبقى لوحة أخرى تخلدنا أسا ورحيلا. سيعود رسام بروح فراشة منسية كي يكمل التشكيلا، ويرف وعيا كاملا وحكاية بجناحها مهما تراه ضئيلا. وستنسخ الأغصان ضحكة شاعر غنى ليشتعل الحمام هديلا. في الناس، في الكلمات، في الألوان ترتعش الحياة وترتوي تفصيلا. في الفن إن عانقته ببساطة سترى بداخلك الرضا قنديلا. والله صاغ دليله فينا كما قد نزل التوراة والإنجيلا. قد تفتح الدنيا لنا أبوابها، قد لا نطيق إلى الدخول سبيلا. سأختم بقصيدة اللحن الأول، فرصة لأن نتخيل كيف كان شعور الإنسان حينما سمع أول لحن في حياته. تسلم. بأول لحن جاء للأرض عيدها، ولم ينقذ الأرواح إلا نشيدها. تماما على الإيقاع نجلو نفوسنا، ولو ذاب من حر انتظار جليدها. وندري وساعات التذكر مرة، ليال تولت والبكى لا يعيدها. فنذوي كما تذوي من الصبر نخلة، يغني بصمت العارفين جريدها. وشاعرة حسناء لم يدر شاعر أيغريه منها جيدها أم جديدها. تسرح معناها وتجدل حرفها وتكحل عينيها فيحلو قصيدها. فتلك التي كانت وما كان غيرها، طوتها يد الدنيا وغاب بريدها. ولم تورق الأشعار بعد انطفائها، عفت كل أوراقي ومات لبيدها. فراغ به النسيان مد ظلاله علينا، وعتب الشمس ظلت
تزيدها معي من جروح الأمس ذكرى لذيذة وأبيات حزن لم أزل أستعيدها. أبادر بالشعر احتمالاتي رحلة تريد المحطات التي لا أريدها. معي من جروح الأمس ذكرى لذيذة وأبيات حزن لم أزل أستعيدها. أبادر بالشعر احتمالات رحلة تريد المحطات التي لا أريدها. وعن نسخ الأخرى أفتش دائما، أسافر في التذكار علي أعيدها. طريقي إلى روحي بعيد وغامض، وأبرد أنهار الحياة بعيدها. ودربتها بالفقد، ودربتها بالفقد حتى تأكدت، فما من سراب قد تراءاه بيدها. تضيق بك الأيام يا ابن ظنونها، كأن لها ثأر، كأن لها ثأرا وأنت طريدها. وشهوة هذا النهر حين ارتطامه ستفنى، ويبقى من رؤانا رشيدها. ويختارنا حزن ليغتال صوتنا، فنسرج من خيل الموسيقى عنيدها. وللعطر في مجرى الأفانين قصة، وللضوء في مسرى الحكايا أكيدها. إذا عاد فيك اللحن عادت حمامة، ويحييك من بعد انتظار بريدها. سأخرج بمخرج قصير. والحب باغت سهونا، الله ما أحلى اقتناصه. كيف اختصرت بأسطر يا قصة صارت قصاصة. هذه الكتابة لعنة، كل يرى فيها خلاصة. زمن تجمد بيننا، وبمهلها تمشي الرصاصة. شكرا لكم. بعد كل هذا الجمال، بعد كل هذا البهاء والألق، بعد كل هذا الألم الجميل، أجد نفسي حين أحدث عما يعتمل في نفسي من هم أمتي كمستبضع تمر إلى هجر. طفل في غزة، أطفال غزة يكتهلون في عمر السنتين، في عمر السنتين يكتهل أطفال غزة، يشيبون في عمر طفولتهم. طفل في غزة يعبث بالأحجار ليبحث عن أمله. على لسان هذا الطفل أقول: شروق تماهى بلون نزيف، شروق تماهى بلون نزيف، وشمس تنوء بحمل الكسوف. يبح الأذان لأن النداء يوالي النواح بصوت العزيف. بشطيك كم أطفأ الظامئون سرابا، تولى بجوع الرغيف. سماك تمور وفيها اضطرام، وبرك مختصر في رصيف. سماك تمور وفيها اضطرام، وبرك مختصر في رصيف. أنينك وهن بسمع الأنام، أنينك وهن بسمع الشآم. أديري لجرس القوافل حفيف، ودربك تأوي إليه الخيول لتضحد في الخوف
معنى مخوف وطفلك يلهو بجفن الفناء يناغي النجوم بضوء كفيف ليقطع للموت ألفي لسان فتنبت في شفتيه الحروف ويمخر بالنور دنيا الضباب يرمم باليتم وجه الحتوف يقوم كسيف نضاه النضال يشق نطاق السكوت الضعيف يقيم عن الكون فرض الضمير على حين تاهت جهات الألوف يجدد في اليأس معنى الرجاء ويسكن معنى الربيع الخريف وما ضر دربي بأني وحيد كثير برب الخبير اللطيف تمنوا وقالوا تأنوا ومالوا تجنوا ومالوا ومات احتمال وكان المنيف سؤالان عندي بكل فضول أهذا التمني يعيد النصيح؟ النص الآخر: طفلة دمشقية في بلد اللجوء تجلس على الرصيف تبيع أشياء لكي تكف بها شيئا من حاجتها، يمر بها مشفق متألم أو يمر بها ناقم يجهل حالها أو غير مكترث بها. هذه الطفلة أيضا على لسانها أو لوصف حالها أقول: لا تحبس الليل فالأفقان قد برئا واعقد له الدمع ميعادا به بدئا مرساة هدبك كم ترتادها سفني فيها الحنين شراع بعد ما صبأ أهرقتها سفرا فاقتاتها حلمي واستل صبري وسور القلب قد رزئ شفاء سفر الشفاه يداري لون غصته وحيا يتيما بعين الشمس ما قرئ أغمضت رؤياي عن تعبير صمتهم فالحق يوسف والسجان ما فتئ يا إخوة الطين والإبحار خيمتكم ملء الليالي وشط حبله نسئ إن الصباح لديه الوعد مرتقب فليرحل الفأس اليأس إن الفجر ما نسئ إن الشآم تمد العين نازفة فالياسمين إلى ألوانه ظمئ درب تضلع من أرواح مئذنة كأس القيامة بالآهات قد ملئ والشمس تزرع في أنواء خاطرها والبدر ينقل عن معراجها نبأ فليشهد النجم أن الشام منبته رغم المنافي سماء الخلد قد وطئ. والسلام عليكم. نبدأ العنوان هوامش على ثقافة الناقد الشاعر والمتلقي. سأبدأ بموضوع الناقد. الناقد هذا المخلوق المكروه من كل من يقول كلمة. أولا منذ الأزل الفكري
عندما بدأ أفلاطون في جمهوريته ماذا فعل؟ طرد الشاعر من جمهوريته، وذلك بسبب أن الشعر هو مرحلة تالية عن الفلسفة ولا يرقى إلى مستوى الفلسفة. الآن أقفز إلى موضوع الإسلام، موقف الإسلام من الشعر في ثلاثة مواضع. الموضع الأول في القرآن الكريم، والجميع يعرف موقف الإسلام الإيجابي من الشعر أنه استثنى بعد الحكم الأول الذي أطلقه. أيضا الرسول صلى الله عليه وسلم كان يطلب من حسان بن ثابت رضي الله عنه ويقول له اهجهم وروح القدس معك، واستمع إلى قصيدة حسان التي تبدأ بمقدمة غزلية خمرية طللية، استمع لها. فإذن هذا الموقف الشعري، وأيضا استمع إلى قصيدة كعب بن زهير وفيها ما فيها في مقدماتها. بعد ذلك الصحابة رضوان الله عليهم، وأنا أذكر منهم ابن عباس الذي كان يحفظ عددا هائلا من الأبيات الشعرية، وكان يجل الشعر الجاهلي بشكل عجيب ويعده مفتاحا بوابة لفهم القرآن الكريم. ثم بعد ذلك جاءت إرهاصات النقد في التراث العربي، هناك نقد بلاغي، قضايا اللفظ والمعنى والصدق والكذب والقديم والحديث، وتوجت عند الجرجاني في نظرية النظم. والجرجاني ما زال يدرس حتى الآن، لكن هناك نظريات أو آراء جديدة تعتبر أن الجرجاني لم يأتي بشيء جديد عما أتى به النقاد العرب قبله، وخاصة الجاحظ في البيان والتبيين، إذا استطعنا أن نسمي الجاحظ ناقدا. هناك النقد اللغوي عند المعري. المعري له ثلاثة كتب مهمة شرح فيها دواوين الشعراء، مثلا ديوان أبي الطيب المتنبي وسماه معجز أحمد، وله كتاب أو كتاب آخر نقدي سماه عبث الوليد، وهو عن البحتري، وذكرى حبيب فيها ذكرى حبيب عن أبي تمام الطائي. في هذه الكتب وضع لنا نظرية نقدية يمكن أن تضاهي النظريات الحديثة. مثال على ذلك، يقول البيت العربي كالفارس العربي، يقاتل منفردا ويقاتل في جماعة، والبيت الرومي كالفارس الرومي، يقاتل فقط منفردا. هذا يعني يمكن أن يعد إرهاصات لموضوع الحديث في الوحدة العضوية والوحدة الموضوعية التي هي مجال حديث النقاد المعاصرين. ثقافة الشاعر الآن بسرعة شديدة تتسم في كثير من الأحيان بالدوران في فلك المنتج النصي السالف، وقلما نجد من ينزع منازع إبداعية إلى تجاوز المعجم اللغوي والتصويري والمعنوي والدلالي والأداء النظمي في نصه. وهو أيضا يقوم كما قلت بما يقوم به الحداثيون من تقديس النص، لكن بطريقة أخرى. هناك أشياء ظواهر سريعة جدا، مثلا كل شاعر يتأبط ناقده إلى مركز ثقافي ويقوم بتقديمه ويروج له في كثير من الأحيان. أنا موجود في المراكز الثقافية، أنا كنت بين دمشق، دبي، اسطنبول، رأيت وسمعت وحضرت، نعم. وكثير وحتى بعض الشعراء ذهبنا لنلقي
دراسة أو قراءة نقدية لأشعارهم من الباب تركوا ومشوا، وهم لهم ما لهم من الحضور الشعري في المجال. آخر الأشياء يضع هناك ظواهر التمويل والمواضع المراكز الثقافية التي تمول لتوجهات معينة، هناك جهات لا ينجو أحد من تمويلها. الآخر شيء هو المتلقي، ما ينطبق على الشاعر ينطبق ذاته على المتلقي الذي اتخذ شكلا مقولبا لا يتناول النص من منظور نقدي، وإنما تتمظهر العلاقة بين المتلقي ومنتج النص في كثير من الأحيان علاقة تابع ومتبع، وتتشكل جماعات من المريدين الذين يعطلون ذائقتهم ويدخلون في مجال عبادة الوثن، وتساعد على ذلك وسائل الإعلام السرطانية الحديثة، وكذلك تقوم دور النشر بدور سلبي في إراق السوق بمنتجات غثة. في النهاية تتلخص العلاقة بين الناقد ومنتج النص، نحن نقول منتج النص حتى تثبت شعرية النص، هو الذي نسميه الشاعر هو منتج للنص حتى تثبت شعريته، فالعلاقة بينهما تتلخص في قول ابن الرومي يقول: أنت عيني، جميلة القصيدة جدا، أنت عيني ولا يحق لعيني غمض أجفانها على الأقذاء. وشكرا لكم للشعر نكهة الماء أنوثة الياقوت، شكرا جزيلا لكم. على ريشة من جناح الذهول أحلق فوق صروف القدر، مضغت الحروف بنزف شرودي، وعلقت من هذياني صور على صولجان الكلام، وطفت ببيت القصيدة حتى انكسر. عزفت على جرحي قيثارتي ففاضت بلحن الأسى والكدر، وعريت نفسي وراقصتها وأرهقتها في ليالي السمر، ولم ألق بالا لعرف القبيلة أو تثنني همهمات الغجر. نحت على الصخر زيف المرايا، وأبصرت فيها ألوف البشر، ضباب يغلف وجه حنيني ويحجب عني ضياء الفكر، فما زال يقتات مني الفضول إلى أن تمزق ثوب الخبر. توهمت أن الحياة انطلاق وأن الممات انغلاق النظر، تمازجت والذنب حد الدموع وأغرقت في الإثم حتى الخطر، ولكن حبلا من الله شد على معصمي لفني بالحذر، فأيقنت أن الوجود احتراق وأن الزوال انعتاق البصر. لقد آن أن تتحرر نفسي وتكسر عنها جمود الحجر، لقد آن أن أحتفي بانفرادي وأتلو على عنفواني سور، أطمئن نفسي بها في غيابي وأزفر من رئتي الضجر، بحجم اعتكافي وعمق ارتجافي تخللني الله في كل بر، هو الله يسكن في داخلي إليه ومنه يفر القدر.
باسم الفدائي الذي خلق من جرحه أفقا. درويش فدائية. يا حزننا وهدير الأمس يعصف بي، أسقيك ذاكرتي إن كنت عطشانا، تفديك رعشة قلبي حين أطلقها من عمق لا شيء أو من حمق ما كان. وحل أنا، وحل أنا أشتهي شمسي تبخرني كي أستحيل سلاطينا وطوفانا. غنت على الجرح أصوات مشردة، واستهلك البوح للأقصى نوايانا. كل التراتيل في الأسفار أذرعة، ونستعير يدا تحصي قضايانا. يلفنا ضجر الأشجار واقفة، ترنو إلى النجم إحباطا وتحنانا. الريح تعزف للأشجار أغنية، الريح تعزف للأزهار أغنية، فيرقص الظل رغما عنه حيرانا. والرمل يقلق زحف النخل باسقة، وينزف القحط كثبانا فكثبانا. من نحن؟ ما نحن؟ ردوا ألف أسألكم، أطفال نفط تفشى في خلايانا. نحن الصحارى امتداد الأفق شهوتنا، صوت الفراغ رؤانا كيف ننسانا. نحن الخطايا اعتراف الجرح يفضحنا، لا يوقظ الوجع المكبوت إلانا. من قال إن اشتعال الحرف؟ قل عبثا، الصمت يبعث في الأرواح أشجانا. القدس صورتنا، القدس صورتنا، باسم الفدائي تنمو من شظايانا. آمنت بالموت ظلا لا يفارقني، يفنى بذاتي وأفنى فيه سكرانا. إياك أحسد، إياك أحسد يا حبا تلبسني، وصار من ثورة الأعماق أضغانا. إياك أحسد يا جرحا جبلت على تضميده، واستحال الآن بركانا. نم هادئا، لا تنم، النوم سيرتنا، نم غاضبا وكفاك الصبح أحزانا. هذا النص الأخير كولاج للدرويشيين. قصدناه، قصدناه، ركبنا خيول الكلام إليه، قرأناه، أضاء الدروب معانيه أعماقنا فحفظناه. حفظناه في صوت مرسيل، يخجل درويش من دمع أم ستبكيه، وأعشق عمري لأني إذا مت أخجل من دمع أمي. هو الآن في بطنها، عاد فيها جنينا جليلا، يحن إلى خبزها والمقاهي وأقلامه، ويحب الحياة إذا ما استطاع إليها سبيلا. رسمناه، رسمناه حلما جميلا وقلبا أصيلا، جدارية خلدت شعره المستحيل، عصيا على الموت. يا موت يا ظل الذي سيقودني، يا ثالث الاثنين، يا لون التردد في الزمرد والزبرجد، يا دم الطاووس، يا قناص قلب الذئب، يا مرض الخيال. اجلس على الكرسي، ضع أدوات صيدك تحت نافذتي، وعلق فوق باب البيت سلسلة المفاتيح الثقيلة. لا تحدق يا قوي إلى شراييني لترصد نقطة الضعف الأخيرة. أنت أقوى من نظام الطب، أقوى من جهاز تنفسي، أقوى من العسل القوي، ولست محتاجا لتقتلني إلى مرضي.
فكن أسمى من الحشرات، كن من أنت شفافا بريدا واضحا للغيب، كن كالحب عاصفة على شجر، ولا تجلس على العتبات كالشحاذ أو جاب الضرائب، لا تكن شرطي سير في الشوارع، كن قويا ناصع الفولاذ، واخلع عنك أقنعة الثعالب، كن فروسيا بهيا كامل الضربات. يا موت يا موت ماذا جنيت، تنازله أعزلا في الفراش وترديه غدرا قتيلا. سمعناه في أغنيات الرعاة، غجر ذاهبون إلى الأندلس، عرب عائدون من الأندلس، الكمنجات تبكي على الراحلين، قصبة الناي تنشج للقادمين، وبينهما ضفتان، وطن لن يعود وزمان يعد القيود، وطن سيعود وزمان يعد القيود. سمعناه في صرخة حرة لفتاة، فتاة تنادي أباها المسجى على ظله في مهب الغياب، فقد قصفت بارجات الطغاة مشاة على شاطئ الحب ليلا وبيتا بنافذتين وباب. ظنناه يرثي أباه، يا أبي هل غابة الزيتون تحمينا إذا جاء المطر؟ وهل الأشجار تغنينا عن النار؟ وهل ضوء القمر سيذيب الثلج أو يحرق أشباح الليالي؟ إنني أسأل مليون سؤال، وبعينيك أرى صمت الحجر، فأجبني يا أبي، أنت أبي أم تراني صرت ابنا للصليب الأحمر؟ ظنناه يرثي أباه، ولكنه كان يهجو خنوع الأباه. شممناه في وردة نبتت في جدار، في عطر سيدة ملها الانتظار، في قهوة هالها صاهل في المدى رغم أنف الحصار. بحثنا عن الله وجدناه في شعره مشرقا مورقا ناصحا ناصعا كالصلاة. المحبة ديني وقلبي يقيني، وحريتي عين نور الإله. لمسناه في أثر للفراشة، ليس يزول وليس يرى، وشذاه سرى مددا حاضرا في مقام الغياب. أننسى خطاه كأن تعبنا من الانحناء على حزنه، حيث نقف ونقفر آثاره في المراثي، له أن يرى في الهوية ما كان أو سيكون، له أن يرى في المناضل ما حان أو سيحين، وأنا أعرفه في الأربعين وطويلاً كنشيد ساحلي وحزين. كان يأتينا كسيف من نبيذ، كان يمضي كنهايات صلاة، كان يرمي شعره في مطعم خريستو وعكا كلها تصحو من النوم، وتمشي في المياه كان أسبوعاً من الأرض ويوماً للغزاة، ولأمي أن تقول الآن آه. ابن فلاحين من ضلع فلسطين، جنوبي شقي مثل دوري، قوي فاتح الصوت كبير القدمين، واسع الكف فقير كفراشة، أسمر حتى التداعي وعريض المنكبين، ويرى أبعد من بوابة السجن، يرى أقرب من أطروحة الفن، يرانا ويرى كرت الإعاشة، وبسيط في المقاهي واللغة، ويحب الناي والبيرة، لم يأخذ من الألفاظ إلا أبسط الألفاظ، سهلا كان كالماء، بسيطا كعشاء الفقراء. كمثل مسيح تبعناه من أول الحزن والحلم، نبحث عن ذاتنا في قصائده،
وسنمضي سنمضي وفاء إلى منتهى. السلام عليكم. ولأني فلسطيني سوداني، اعذروا صوتي الذي يفيض دما. نداء الجريحين. من السودان، من السودان غزة لي تنادي، فبي جرح تضاعف في فؤادي. من السودان غزة لي تنادي، فبي جرح تضاعف في فؤادي. ودع تلك العروبة في سبات، وأطلق من رصاصك في زنادي. ودع تلك العروبة في سبات، وأطلق من رصاصك في زنادي. ولا تقبل إذا أعطوك وعدا وبالدعوات، فلنرفع أيادي. زرعنا الصبر في بستان حلم، وحان الآن ميعاد الحصاد. نصلي في الحياة بلا ركوع، صلاة الموت من وسط الحداد. هنا درس نعلمه مليا، أيا عربي حي على الجهاد. من الخرطوم جئت أبيع نزفا، وقبل دمي أنا سلمت ضادي. على كتفي تراب الأرض يدمي، تطرزه عجوز من بلادي. على الله التوكل في مسير له أرنو، وقد جهزت زادي. فقد ناديت في الأرجاء دهرا، ولم تمسك بدمعتي الأيادي. سعيد صراحة أن أكون معكم في هذه الأمسية الجميلة، وسعيد ولأول مرة أن يكون الوالد والوالدة حاضرين في هذا اللقاء. نبقى مع السودان. حزن سوداني اللحن. نوبات العزف من مزمارها فيني، قمرية الصبح ما جاءت تواسيني. سودان قلبك منبوذ على ملأ، ولا الملافي ستكفي حين تأويني. أرى المماليك تقسو في تجبرها، كأن أساها بنار الحزن يحويني. أمشي وفي الشعب هم يستجير به، بالصبر يكوى وبالآمال يرميني. أمضي وحبة هذا القمح تخبرني، أن اسمي العذب ينمو في البساتين. تبكي السنابل في أحشائها ورم، بألف داء متى تدنو وتشفيني. بألف داء متى تدنو وتشفيني. لي والولد شمسنا السمراء وانطفأت، خذني رمادية من وجه حسوني. وست شاين تواسيني وتنصحني، أن الطريق مليء بالثعابين. وست شاين تواسيني وتنصحني، أن الطريق مليء بالثعابين. خذ القصائد إن جفت حقيقتنا، واصدح بها فوق آهات البراكين. ارق البلاد ففي أطراف بسمتها سحر كساها برمل ذاب في الطين. فرف مكتبة التاريخ ينبئني، أن البلاد ستلقى في الزنازين. سيقسم الأرض شيطان له خدم، تبكي من الجرح أفعال السكاكين. وفي الرواية فصل يستبد على أرضي، يزيح شمالي عن ميامين. هذه البلاد دكاكين مؤجرة، بيعت ببخس فيا عار التكاكين. رغم الدموع التي قد بدت أنسجها، غدا ستنهض أفراحي تواسيني. رغم الدموع التي قد بدت أنسجها، غدا ستنهض أفراحي تواسيني. مذاق قهر وذل عشت أشربه، روحا تفيض وقد جفت شراييني. في هذه الأرض
نيل أزرق مرح ينافس الأبيض الممزوج باللين، شد المساء ستار الشمس في خجل، وشيخنا الزين يتلو سورة التين. ذاك المسيد ضم الآن دروشة ودق طبلة آمال تسليني، للآن صوفيها ما زال صوفيها، لليوم صوفيها يروي بشارته بالذكريات وأذكار تداويني. سيمسح الظلم حتما من ملامحنا، سيمسح الظلم حتما من ملامحنا، ونشرب المر حلوا في الميادين، ويسكر النيل من إيقاع خطوتها ليخجل الهم من فوضى المجانين. هذه الأماني في السودان صرختها، يبكي صداها على القلب الفلسطيني. وإلى فلسطين تسألني رصاصة من سيحظى بالبقاء مع قصيدة البقاء، وجع وقافية وماء، وهوى بلا قلبين في طرقاته الأشلاء تغرق في الدماء ولا عزاء، وأنا ومائدة الأسى والموت تسألني الرصاصة من سيحظى بالبقاء، وأجيب مبتسما وأنظر في جذور الأرض أحترم اللحاء، من يا ترى من بين آلاف الحقائق وحدها أختارها لونا يزين للسماء. وأنا أراقب من هنا الأرض البعيدة، قد سمعت أبي يردد مرة الزعتر البري أولى بالبقاء، وتقول أمي للعصافير البعيدة يا رفيقة غربتي رشي على الأرض الهوى زيتا من الزيتون، رفرف لي وحلق كالطيور وعاد يسبح في الفضاء. صوت لشاردة، وكان أخي يقول مزمجرا من صادر المفتاح من أبوابه، يا موت من للموت أذن بالنداء، وتقول لامرأة الشهيد وقد تكحلت المكاحل بالدماء، وتقول لي تلك المقابر مثلها عند الوداع تلفها كفنا على كوفية البيضاء كي لا يولد الأشرار في هذه الديار، أنا الوصية أنا التراب أنا الوصية والفداء. وسمعتها عند الفراق تقول لي ذاك الشهيد الحر أولى بالبقاء. ويقول لي طفل بشارة نصره حيث العلي الحي بي ما زال يرسم في العراء، أن الجيوش أمامه وهن وتركض للوراء، أن الخيام لوحدها باتت تناضل تطعم الأطفال أوجاعا، ورغم الحزن تشمخ وقت زفتها وينتصر الشموخ على رصاص الحاقدين لنستطيب الارتقاء. ويقول درويش العظيم البحر لي البحر لي، فأجيب منتحبا وأصرخ في الهواء، البحر في السجن الكئيب، البر في القيد الرحيب، وغربتي أني أموت على رحيل الأصدقاء، من يا ترى في الأرض أجدر بالبقاء. وتفيق أصوات الركام في لغتي وترسم لوحة للموت في صمت الغياب المر، تطفي لونها لا تدفن أشلاءنا، فالأرض لابن الأرض إن الحر أجدر بالبقاء. فتقول لي رصاصة قسما سأترك ظلما، وأنا سأشعل ناره، وأنا سأخفي في الحقيقة طلقة العمياء حتى أبذر العينين فيها كي تصيب الثأر من كل الذين تسلقوا دمنا المعطرة المعطرة بالوفاء، حتى يطيب لنا مدى الأبد البقاء، فنحن أهل الأرض والباقون فيه فوق الموت في شريانها، والله ناصرنا إذا عز النصير وقودنا بذل الدماء. فيا بلاد تهيئي للنصر يكتبه عنادك فوق أنف الليل بشرا من ضياء، سيعود يا وطن الضياء غدا يعود لنا الضياء، سيعود يا وطن الضياء غدا يعود لنا الضياء. وفي الختام مع شكر للأصدقاء في الجمعية الدولية للشعراء العرب الذين ضمونا لأسرتهم الكبيرة هذه القصيدة، شكرا لهم، شكرا شكرا لمن وثقوا بنا وتدافعوا نحو الجموع مؤمنين ودافعوا عن فكرة لمعت بنا مذ أيقنوا أن الهلال يؤول بدرا، سارعوا هم أكملوا ما لم وما سيكون لي
وبغير كبر تابعوا وتواضعوا، كم جدفوا والماء يشهد قدرهم، مذ آثروا كرما ولم يتراجعوا، فرشوا طريقا من سحاب كي يقود خطا لهم نحو المجاز، وقارعوا تهميش أزمنة المظاهر في اغتراب لا يشق هواهم، كم دافعوا حلما يضيق بحال من غض ومن تعب به هذا مداهم شاسع نحو الجنان هم الشذا، فاحوا به عبقا بمحكمة الحنين ترافعوا، ولأجل جرح في خبايا زهرة سبقوا الجميع إذ الجميع تراجعوا. ولوصف حلم شاهق يرقى بهم كانوا التسامي فالتكامل بارعوا شكرا لكم.